السلام عليكم ومرحبا بكم خاوتنا. اليوم جبنا لكم قطعه ربي يبارك تاع اثاث بزاف بزاف شابه، واللي متكونه من ال bahut و argenterie، un ensemble بزاف شباب كيما راكم تشوفوا فيه الان في الصورة خاوتي. le bahut تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه ولا هاد le kit راه مخدوم en bois hêtre، يعني حاجة vraiment dure. عندنا هنا كيما راكم تشوفوا l'encadrement تاع المراية جاي bombé ومخدوم en bois hêtre، هنا بال biseau كيما راكم تشوفوا، يعني خدمة متقونه. la finition قاعدة زجاجيه في ال galaxy noir. واش يجي فيه الشكل الخارجي هنا بال doré، même راح نصيبوا هاد البيانو كيما راكم تلاحظوا فيه، خدمة بزاف بزاف متقونه، شكل خارجي شباب. même ابسط التفاصيل كي نجي نشوفوهم، شوفوا هاد la quincaillerie الباهيه راكم تشوفوا خاوتي معايا. ايا ننتقلوا نزيدوا نشوفوا لداخل الخدمة تاعو، يجي فيه 3 4 portes كيما راكم تشوفوا فيه، حاجة ما شاء الله ب des portes ouvrantes و toujours 1 متر 80، 1 متر 80. voilà هنا كيف كيف يجي فيه un tiroir، حاجة très très bien finie، toujours بال rail télescopique كيما راكم تشوفوا فيه. وهذا بالنسبة le bahut تاعنا. ننتقلوا l'argenterie اللي يجي فيها 1 20 كيما راكم تشوفوا في 1 متر 20، toujours la quincaillerie شابه، les portes à panneaux كيما راكم تلاحظوا بهذاك le motif، vraiment اتقان كبير ربي يبارك. هنا les montants خشان وعراض في le hêtre، l'encadrement تاع البيبان راهم en bois hêtre. ونزيدو ننتقلوا نشوفوا ربي يبارك لداخل deux étagères، مراية كبيره، حاجة vraiment شابه. sinon خاوتنا نفتحوا من تحت، راح تكون عندكم espace كبير وين تقدروا تحطوا كلش، قدور امور كلش كلش. التركيب الى جميع الولايات، تقدروا même تزيدوا له une table salle à manger يخرج لكم kit مهبول. بارك الله فيكم خوتنا على المتابعة، دائما بالجديد. زيدوا مازالوا كاين les kits شابين، ولا دخلوا شوفوا les kits اللي مقبلهم كامل واعرين، ان شاء الله الكمية تكون كاينه باش تستفادوا كامل. بارك الله فيكم، ما عليكم غير تواصلوا معنا عبر الفايبر، واتساب، ماسنجر، انستغرام، ولا عبر الارقام تاعنا 06 65 52 46 46 ولا 07 97 34 67 88. مرحبا بالجميع خوتنا، رانا toujours في القليعه ولاية تيبازا، toujours في الخدمة.